إني أستغفرك على كل ذنب اقترفته عن قصدي أو عن قصد، أن تغفر لي وارحمني، وأن تغفر للمؤمنين يا رب العالمين. اللهم إني أستغفرك على كل ذنب يا رحمن، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رب شافي كل مريض، وارزق كل محتاج رزقا حلالا طيبا. اللهم يا رب ارزقنا من الطيبات، اللهم يا رب ارزقنا من الطيبات، إنك أنت الرزاق العليم الحكيم ذو الجلال والإكرام.